في هذا الفيديو غادي نشوفوا ال test اللي درتو Euro NCAP على Skoda Kamiq، Skoda Kamiq 2024، باش نعرفوا هاد السيارة هذه واش صحيحه، واش امنه، كتقدر تحميك انت والعائلة ديالك ولا لا. وغادي نشوفوا النقطة اللي عطاتها Euro NCAP لهاد السيارة هذه. فبالنسبه للناس اللي ما كتعرفش شكون هي Euro NCAP، ف Euro NCAP فهي منظمة اوروبية مستقلة كدير اختبارات الامان على السيارات الجديده، وكيستعملوا واحد التقنيات متطورة باش كيشوفوا واش هاد السيارات الجداد قادرين باش يحميو الركاب ديالهم او لا. فمن بعد الاخوان، الاختبار ديال ال Euro NCAP Skoda Kamiq، فهاد السيارة هادي حصلت على 5 ديال النجوم، فهو تقييم جد ممتاز، الحاجة اللي كتبين لينا بان هاد السيارة صحيحه وكتحمي الركاب ديالها وكتحمي حتى الراجلين. كما قلت لكم الاخوان في الفيديو اللي قبل، فانا كنت متاكد بهذه النتيجة هذه، حيت السيارة باينة صراحة صحيحه وكتوفر واحد الحماية جد ممتازة لا ليك ولا لعائلتك. فاذا الا كنتي كتقلب على شي سيارة، فدير هاد السيارة في اللائحة اللي عندك. ما تنساوش الاخوان واحد like الا عجبتكم la vidéo، وبارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا مهتمين بهذا المجال هذا، وتابوناو في la chaîne، حاجة اللي كتشجعني بزاف باش نزيد نقلب لكم في هذا المجال هذا ونجيب لكم كل جديد. وتبارك الله عليكم.